طبعا مثل ما بتعرفوا هلا اجانا خبر عاجل انه حكومة الجزائر ولعتها لطيزة، بعتت صواريخ لطيزة، وطيزة هلا والعة كتير، طيزة كلها نار. ويعني ما عم بفهم انا هيدا الشيء بزعل، لانه كلياتنا عرب ولازم نوقف مع طيزة، وانتو لازم خاص ناس يا عرب توقفوا مع طيزة وقفة الرجال. انا كتير متأسفة لانه طيزة كتير حلوة، واهل الاهل طيزة، الشعب الطيزة كتير محترمين، وهن الرقة والحنية وهن الأصيلية. يعني عن جد أنا ما بفهم كيف بتولعوا طيزة. لازم توقفوا هيدا النار بطيزة، لأنه طيزة عن جد كتير كتير عم تدمع هلا وكتير والعة. بتمنى منكم يا عرب تشدوا ايدكم بطيزة، لأنه هيدا الشي يعني بتعرفوا نحن كلنا عرب لازم نوقف مع بعض. ما بعرف شو بدكم من طيزة، يعني طيزة كلها خضار، طيزة كلها شلال، طيزة كتير حلوة يعني، وأهل والله طيزة والنعم والله. بجننوا.